بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته الله أعلم حيث يجعل رسالته الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء
يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ما أجمل أن نسمع كلام الله، وما أجمل أن نلتقي على كلام الله، وما أجمل أن نفترق على كلام الله. أو من كان ميتا فأحييناه. نحن من غير القرآن ميتون، وحال العرب والمسلمين خير شاهد، وكل لبيب بالإشارة يفهم. Translation please. How beautiful it is to gather to listen to the word of Allah, to listen to the Quran. How beautiful it is to gather for the Quran and to stay together with the Quran and then to leave with the Quran. Allah says, أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا. What about the one who was dead and we gave him life with the Quran? And the situation of Arabs and Muslims today is an evidence for this ayah. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا. الله نور السماوات والأرض. نور الله يكلأنا، ونور القرآن يجمعنا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم Continue please. نورا مبينا. ورسول الله نور. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. إذن نحن بالقرآن يملأنا النور، نور الله ونور القرآن ونور الحبيب صلى الله عليه وسلم. هل بعد كل ذلك سنكون ميتا؟ أبدا والله. من أجل ذلك نحن بالقرآن نور يملأنا في كل مكان.
وما أعجب تشبيه القرآن. أو من كان ميتا فأحييناه بالقرآن وجعلنا له نورا عن يمينه وعن شماله ومن فوقه ومن تحته، كله نور فوق نور، فسبحانه وتعالى نور على نور. The one who was dead and we gave him life. يقال أن العلم في الرأس وليس في الكراس. Saying the knowledge is in the head, not on paper. But I don't want to miss out. It's very difficult actually to listen to everything and then switch to another language. The one who was dead and we gave him light and made for him light to walk with this light between people. The light of Al-Quran. We gave him life with Al-Quran and then we made light for him to walk amongst people with this light. It's the light of Al-Quran and the light of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is the light of heavens and earth. And the light of Rasul sallallahu alayhi wa sallam. After all these lights upon light, are we going to be dead as Allah described? It's so beautiful to listen to the description of Allah in this verse. The one who was dead and we gave him life with the Quran and we made for him light to walk amongst people with this light. كان ودي أن أكمل معكم هذه المحاضرة ولكن الوقت ضيق وخير الكلام ما قل ودل. أوصيكم بالقرآن خيرا حفظا وتدبرا وقراءة وعملا. فمن أوتي القرآن وظن أن أحدا أوتي خيرا منه فقد استصغر ما عظمه الله. وفي رواية فقد أعطي النبوة إلا أنه لا يوحى إليه. القرآن لابد أن يكون أمامنا علما تدبرا عملا تطبيقا، فإذا كان والعياذ بالله خلفنا فحالنا خير شاهد. فعودوا إلى القرآن تدبرا وعلما وعملا تسعدوا في الدارين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. The best saying is the short but meaningful. Finally, because of the time, I admonish you to stick to Al-Quran, memorizing it, reflecting upon it, reading it, and implementing it. The one who's given Quran and thinks there is someone better than him has actually belittled the bounty of Allah. And in a narration, the one who's given Quran is given the prophethood, but he's not receiving revelation from Allah. Get back to Al-Quran, the situation we are in because we are away from Al-Quran. Get back to Al-Quran, reading it and reflecting upon it and memorizing it, because the Quran is the light of this life and the hereafter. I say this and ask Allah to forgive me and forgive you. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، سبحانك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.